وشافوه ولاهم ماشيين بدون ماء بدوروا ذاك اللي هامهم يعدلوا فيه. وفخامة رئيس الجمهورية هو اللي قال اعلن ان نشوفونه ولا نحركم بدون ما فهمنا ذا الوضع اللي خارج، وكانوا يعتبرون حلول دائمة. ظرف المدينة احنا شفنا اللي فيه. نختار نرد على الشاب اللي قال ان الماء ما فات تنتصر، الماء ما يقدر ينتصر ابدا. شور الجهه اللي جاي من هنا الماء ما يقدر تنتصر. شور الجبل اللي جاي من لا يقدر لا اسمع لا يقدر يصح منه، لا يصح ولا بد له من الجماعه لا يجي وتدرسوا وتعرف الماء لا يجي ينتصرني غير ما هو حد انكر ما هو حد. يعني يقول لكم الذي هامنا يعدل بسرعه. اولا صمرك راهي مقيبه كيف منها فيها مديرها العام جايه اياك انها قاعد يخرصوا باللي سانترال ولا يجيبوا جروب عندهم جروبات بس مثل يتباركوا معاهم اياكنهم يرسلوا بالضبط. هذا مساله اوليه. ثانيا في ترناه اللي يرسل صالح للشرب واحده كلمة من الواكشوب، والثانية له يقيم مدري شايات يعودوا يقولوا المدري صالح للشراء ويندار في مضبطات الناس اللي خايفين عليها من الماء اللي متروث. ثالثا وزارة الصحة لا يقيم منها الفريق جاي ولا يتم هون اللي يكون الإجراءات اللازمة إياك ذيك الأمراض الوبائية اللي تجي في هذا النوع من الحالات يخرصوا ذاك اللي بياض يعدل ضد من تكساب سواكي إلى ترقيح المياه الراكدة خوف لا يفزيهم. الناموس اللي يجيب الحمى والناموس الثاني اللي يخطر من هذا. هذه ولاية شيء وزير نفسه يوم الاثنين ويتم هون بين يحسن ذلك. من قد الخوت اللي هذه الحالة اللي شفت في حالة ما هو شيء تحدي صبره ونصير نقول انه ما هي رواية تعدل بمرسوم شهاب ما يجيبها مرسوم ولا يقدر يوقفها مرسوم. وهذه الحالات الكارثية ما يقدر يلاش الجيش كامل جيوش العالم كله ما يقدر يوقفها من الجيش. بعد هذا شي من المسائل هلك فيهم مولانا شي من الأمم بعد الطوفان والرياح. هذا بدأت تفهمه وتعرف عندنا تخرف ذاك الله يتكدد تعاش. هذا الدخول ما لا يخصهم شيء يسوى هو شنو ولا يعطيهم حد شيء. أراهم السياسات الأولى متدخلة جايبة جايب وراهي استبدال صار ملك المخزون اللي كان عنده هنا يخبارك يقسم مباشرة في الناس وجاي مخزون ثاني أكبر منه لا يخص رقاش يسوى هو شنو هو ولا يرد مجانا. هذه مسألة. والخيام اللي في الواكشوب كامل بالخيمة أراهم متباركين معي يهدي هذه الكوارث. كانت أصلا متعودين على 40 أسرة 30 أسرة وهي اللي يعود لما احتياط لها وهذا حقوق من نص الأسرة كامل والله أكثر لأنهم متباركين يشروا الخيام اللي في مرصد المغرب لا يشروه في نهار والله اثنين لا يشروا الظل ما قدروا يجيبوه المرسو مشكل. مثلا هذا هو هذا لا بد له من حد يعرف انه لا بد ان يدبر فيه. يا غير ما هو لا هي يمخل شيء يسوى هو شنو هو. هذه بعد الحالة المستعجلة من قد الصحة العمومية ومن قد هذه الخدمات الأساسية كيف الماء وكيف الضوء ومن قد عون هذه الناس بالمواد الغذائية بالأدوية المجانب. هذا ما هو لا يبخل.
في سبتين إعلان أكثر وحكموه سبتين إعلان أكثر دور في جماعة هون لا تعدل دراسة شاملة للمدينة تعرف التخطيط الله يعدلها الشمس وتعرف التوسيع الله تعدلها بأن فرضنا على حد الصحاحة يا غير دور تعدل التوسيع شرب ليبة آمنة ويطلب ويدار لها خدمة ويعود الضوء يقضي فيها ويعود فيها شيء من الإسراف ويقسم على الناس اللي يعدلنا في المدن الثاني ينباع بزمان متر كاري 200 وي لا كان مش مجانا لأن مجانا ما تطبب عليها الناس غير شيء مبيوع 200 وي لا كان نعطى مجانا هذا لا يجي جماعة ولا يتبصوا لا يتعدل لا دراسة شرعية يتعدل على المحيط بهالأساس لماذا لا يتعدل يتعدلوا ان هذا النوع في الدراسات اللي قالنا يخرجون كل 50 سنة وأطالب يتبارك معي يعدل يقولون اللي قط جنب السحاب للباسكنو مدة 50 سنة امتى السحاب قط جاته شيء 110 وظل عندنا 115 هي اللي يصمم عليها أطالب إذا جات لحد ما جات سحاب كيف فيك انه ما هو لا يقصد المدن المجم يعدل هذا كيف صار كتوى مياه تصمم المدينة تندار في بليدة إلى جات 160 إلى جات 162 ملم ما يخرج الهزة اللي يخرج لا معناها أن أصلا الهزة اللي بناوها هم أنهم بناوها على عمية يا غير ما عدل الدراسة أن مولانا قد يجيب 162 اللي ما قطوا شافوها وابائهم ما قطوا ذكروا هذا إذا أنهم هذه حالة خربت لنا في الطيطان هو حول للتشرف ولاد الله أن تستشرى الدولة ما زالت متغاية من 2007 ما زالت متغاية إلى ظرف مدة هذه المدينة لا ينعدونها في الدراسة كي يكون هذا يتعود عاد تعدل تجربة الطيطان بين 2007 ولا 2007 ظرف عاد تعدل التجربة عندنا نعرفه زي يسبب ما هو تحويل الناس